اللي ركبه الشخص الموجود بالفيديو جهاز سرقة البطاقات البنكية يسمونه ATM سكيمر. ATM سكيمر. الجهاز هذا أنواع وأشكال. من حسن الحظ أن الجهاز اللي تم تركيبه هو من الأجهزة سهل اكتشافها. سهل اكتشافها. في أشكال وأنواع وايد من الأجهزة هذه. المشكلة في موضوع البيانات البنكية أن احنا يعني كشعب دخل علينا موضوع التكنولوجيا الحديثة بحر سبحنا فيه من دون ما نتعلم أساسيات السباحة. فالحين احنا قاعدين نعاني تبعات، نعاني ونتلقى الضربات بسبب عدم وجود توعية صحيحة تناسب مستوى التقدم اللي احنا قمنا نعيشه يوميا، خصوصا في موضوع البيانات البنكية هذه. الفيديو اللي شفناه هذا جهاز يتركب على جهاز ATM. الوظيفة بسيطة، يكون غالبا قطعة عند قارئ البطاقة وقطعة فوق كاميرا تطالع الكيبورد اللي تكتب عليها. فهي كاميرا اللي ركبها أول شيء. كاميرا يركبها عشان يطالع الكيبورد لما تكتب الباسورد. وقطعة أيضا فيها كاميرا صغيرة تصور البطاقة وهي تدخل. طبعا في أشكال وأنواع. أول كان في قطع يحطونها صغيرة بلاستيكية تمسك البطاقة، فأنت تظن أن البطاقة انبلعت تبي ترجع باكر للبنك تاخذها، وهو يجي بعدين يطلع البطاقة. تطور بعدين الموضوع، كانوا يحطون القارئ البطاقة الأخضر، عرفته هذا؟ يركبون واحد فوقه مثله في كاميرا تصور بطاقة وهي داخلة، وكاميرا عند الكيبورد أو كيبورد فوق الكيبورد. صحيح. الحين هذا الموضوع صار قديم، صار في أجهزة متطورة أكثر لسرقة البطاقات. شفت الواجهة الكاملة مالت ATM؟ يركب واحدة كاملة مثلها فوقها. يركب واحدة كاملة فوقها بالضبط، كانها ATM فوق ATM. تدخل بطاقتك شو يسوي؟ يقرأ البطاقة يصورها ويعرف أنت شنو حطيت رقم، بس هذا كله يحتاجه عشان يبوق بطاقتك.